In this exercise, you are designing user interface for the iPad Pro and need to make it accessible in both the portrait and landscape orientation. Change the artboard, name it horizontal to landscape orientation. الو هنا كيفاش هادي نخليوها افقيه وهادي نرجعوها عموديه، يعني هاد الارت بورد، هادي الارت بورد الاولى وهادي الارت بورد الثانيه. لهذا الغرض خصني نبين الارت بورد. باش نبين الارت بورد تندير ويندو، تنقلب على ارت بورد. هاهي تنبرك قالك الاوريزونتال، نبرك على اوريزونتال هي هادي، وغنمشي للبروبرتيز ديالها، بروبرتيز ديالها، بروبرتيز ديالها. تلاحظوا معايا ارت بورد الاولى والثانيه المعنيه بالامر هي الثانيه. تندير edit art boards ونقول له ارت بورد ما تبقاش بورتري تولي لاندسكيب، ندير exit وهكذا ولات عندي وحده بورتري وحده لاندسكيب.